اليوم جبنا لكم ثلاثة من الحاجات، ثلاثة البارتمات، ثلاثة الفرصادات وثلاثة ديال الريدوات كما كتشوفوا. منزل حر الاخوان كما كتشوفوا لي هو هذا، فيه ثلاثة الريدوات جا في ال double voie كما كتشوفوا لي هذه، يعني ال double voie ما شاء الله، يعني محلات تجارية. يعني كما كتشوفوا هاد ثلاثة الريدوات هنا دير كافي، دير سناك، عندك كاينه اعزكم الله طواليت ديالها كما كتشوفوا، les spots les LED، يعني يجيب لي ال matériel وبدا الخدمة. وزيدوا تقوموا معنا بالزيارة للشقق اللي كاينين. وهذه هي الشقة الاولى كما كتشوفوا. اضطرينا نصور لكم شقه وحده الاخوان، يعني راه بحال نفس الفصاله، نفس la finition ونفس الغرف اللي كاينين، يعني كاينين ثلاثة الغرف كل شقه. كما كتشوفوا عندك هنايا صالون، فيها هذه deux salons، هذا الصالون الثاني كما كتشوفوا، وفيها ثلاثة الغرف. هذه الغرفة الأولى، الغرفة الأولى بالبالكون ديالها كما كتشوفوا، البالكون اللي هو هذا. وهذه الغرفة الثانية كما قلت لكم فيها trois façades، عندك هاد la façade الأولى، façade الثانية، وكاينه la façade الثالثة الجهة الاخرى. وهذه la cuisine الاخوان ديالها اللي هي هذه كما كتشوفوا، المساحة ديالها 124 mètre carré. وهذه chambre parentale، هذه بالحمام ديالها، هاد la chambre الاخوان، والبلاكار اللي هو هذا، وهذا هو ال salle de bain ديالها. وبالنسبة للثمن الاخوان ديال هذا المنزل اللي هو 340 مليون قابل للتفاوض. ومرحبا بكم الاخوان، والسلام عليكم.